سلام كمي تصنحو كبرى تقتتلت نلوم حموس مشات 15 طرخ 2026 زتدالو حدش زيناتات حيزالكم قريبا لخو مكتتالكم يعدم فلما كندبتاتو جنرال ابو تادسه لوم زهابو مغلص زملكاتن ناب حمرا زاتو امباسادر امريكا زهابو مغلصن ممحدار ترامب ايرتران ايثيوبيان زركبن هاجرات اجدا كم زحلفن امونغو وطر ايران امريكان زلو حدشت معبالتاتن زبلون كالين زحبر زرزر زيناتات حزنالكم قريبنا لنا نچانلنا سبسكرايب بمغبار كسامو داتا تكاتلونا بخبر نعدمكم امريكا كاب زخنت عرب هاجر تبغيسا انت تقعتنا نتزوبا مولو بمولو كننددو اينا ختبل إيران فكيرا أما كلام مبرأ زلو وتهدر وطري نابزل على درجة بسيحلو أبزلو لأوان أمريكا أبستفر لعرب هاجر زركابو وتهدراتا بخبت نفرت كوينات نابكال بوتاتا تسجر زلا خوينا السقم تزا أمريكا نزل على كوينات تدالو خمزلا زرقاقز خوينو بفلاي كابنا إيران متقعت التخافيتو زخونا معسكر كيهرما وتهدراتا كابت معسكرات تهدم كمزلا تقاليسو مزتت حيزو دما اب سعود عرب زركاب امباسا امريكا زيغاتاتو زلعاله تنقاقا خغبرو صوع خوينو امريكا كاب امريت قطر متقعتن تفنيا ايران بتمساساله اب امريت قطر وشت زركابو اجد استعلامات امريكا خطوقع تخاليا زبل اب سقعت كم زلو تغاليصو بتخالي شان خدما سرايت مكلخال ايران فولي سرايت اسلام او ساوران نايزرو ساعات يصبي خمزلو استغلص خوينو حيلا اير ناي مسائل كفلتاتن تهاجر نمتقعتن مكلخالن دلوات كخونو تزاز كمستو هاوم تغاليصو امريكا بوغنا هاجرات اوروبا ابز متقعتز حابيرن كسلافان وسان حبريتا سليا كهبا حاتيتا الله إيران بوغنا أمريكا كابزخون يخون عرب هاجر تبقيسان تتكعتا نتزوبا مولو بمولو كم تنددو بمجلاس ترير متنقعتا هيوالا أفو قبعي بارلاما إيران محمود باقير هاجرو نتدفع أمريكا زخون مع كلام مبرا نمعناو مولو مدلواتا كم زودئتا فليتو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب نيتيبيان إيرتران حويسو نسبعان حمشتا هاجرات نزمتو سبات ناي سدتنياتات فيزا دو كم زبلتا غاليصو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب كاب إيثيوبيان إيرتران حويسو كاب 75 هاجرات نزمتو سبات ناي سدتنياتات فيزا مهاب نزي توسن اوان دو كم زبلتا غاليصو سدتنياتات ناب أمريكا زاتولو حقو منقدتات انا قدبه زخيد زلو ممحدار ترامب اذا حدشو سانه زمص سومون ربع 13 طرخ 2018 باقواصرا جز تغبارو كخمون مخانا فليتو منيسرو صاغوداي تهاجر تمالو ربع 6 طراب زوصو مغلصي اتو سانه بدغف منغست زنبرو سدتنياتات نمغدال كمستوسنه غاليصو اتتكال نتستوسده وسانه اتوم بمنغست زوهاب دغفن تقمتاتن زتقامو زلون نحزب امريكا هابتو زخال اوان اتسرعات ممزماز دون مبال زعلم مخانو غاليصو اتزمص سومون تغبارو زخون وسانه نسبعان حمشتا هاجرات صلو خمس خوانن بمسرت اشوتد برزوصو زرزر هاجرات ኢትዮጵያ ሓንቲ ካብዘን ሃገራት ኮይና ካብ ጎረቤት ሃገራት ኢትዮጵያ ኤርትራ ሶማሊያ ሱዳን ደቡብ ሱዳን ካብተን ዝተኣገዳ ሃገራት እያን ኡጋንዳ ሩዋንዳ ታንዛኒያን ሪፐብሊክ ኮንጎን ካብተን በተወሰነ ዝተሃስያ ሃገራት ምብራቅ አፍሪካ ኮይነን ሩሲያ ኢራን ግብጽ ሊቢያ የመንን ሶሪያውን كابتن 75 هاجرات يتقاسا بمسرت زحدش وسانه كابزن هاجرات زمصو سبات زمص ناي سدتنيات فيزا تقبالنت هيكهلوانيو اذا اجداز غزياو مخانو كانت تغلصا كسام معسكم زصنحغن نصور ايكونن دكتور غدين تيموتيوس مس بريزيدنت سالفاكير كم تزاتي تغاليصو منيسرو صاغوداي ايثيوبيا دكتور غدين تيموتيوس مس بريزيدنت دوب سودان سالفاكير ماردات ابجوبا كم تزاتي تغاليصو اتمنيسر كاب قدام سر ايثيوبيا ابي احمد زتلاخ دبدابه نبريزيدنت سالفاكير زركبه خوينو كلتيوم وغنات اب كلتيو زباو غدات كم تزاتيون تاريخ وركب كلتين هاجرات بزبلص ان متنخار زلون حباراو قراصنت كم زغلصو منغستاو تلفزيون ايثيوبيا صبصيبو نزبتات كلتين هاجرات تربحتا اب زغبرو متأسارات قرب منجدن حيلن تخرت بمغبار كم تزاتيون اتحبريتا غاليصو امباسادر امريكا بإثيوبيا اب حمر عودت بمكياد حزب كبوليتيكا قدامنت كوهابو صويعو امباسادر امريكا بإثيوبيا إيرفي ماسينغا
ሎማ ኣብ ከተማ ሑመራ ዑደት ዘሳለጠ ኮይኑ ኩሎም ውድባት ፖለቲካ ልዕሊ ፖለቲካ ንህዝቢ ቀዳምነት ክህቦ ኣለዎ ኢሉ እቲ ኣምባሳደር ሎማ ኣብታ ከተማ ዘካየዶ ዑደት መጻእ ፖለቲካዊ ዕድሉ ኣብ ዝመልከቶ ግዜ ንህዝቢ ክውስን ዕድል ክወሃቦ ኣለዎ ብምባል ልዕሊ ኩሉ ንህዝቢ ቀዳምነት ሃቡ ኢሉ ኣሜሪካ ብኢትዮጵያ ዝምራሕ ብውድብ ሕብራት ሃገራት ዝድገፍ መስርሕ ዝድግፍ እያ እዚ መስርሕ እዚ ኩሉ ህዝቢ ብውሕስነትን ክብርን መጻእ ህይወቱ ኣበይ ከም ዝሃንጽ ክውስን ዘኽእል ኢሉ ኣምባሳደር ኣሜሪካ ኤርቪ ማሲንጋ ኣብቲ ሑመራ ዘካየዶ ዑደት ሕፅረት ትሕተ ቅርፂ ውስን ኣገልግሎት ጥዕና ከምኡ እውን መሰረታዊ ኣገልግሎታት ኣብ ህይወት ከተማ ህዝቢ ሑመራ ጽልዋ ከም ዝሕደረ ብምጥቃስ ህዝቢ ሑመራ ዘጋጠሞ ጸገማት ብዓይኒ ተዓዚበ ኣለኹ ኢሉ ብሰንኪ ግጭት ዝተመዛበሉ ሰባት ንዓመታት ኣብ ኣህጉራዊ ሓገዝ ጽግዕተኛ ምዃኖም ዘገለጸት ኣምባሳደር ዋላ እኳ ሰብኣዊ ሓገዝ ኣገዳሲ እንተኾነ ዘላቒ ፍታሕ ግን ኣይኮነን ኢሉ ንዑደቱ ዝምልከት ዝርዝር ሓበሬታ ዘርግሐ መንግስታዊ ቴሌቭዥን ክልል ኣምሓራ ጊዜያዊ ፕሬዝዳንት ክልል ትግራይ ዝነበረን ኣብዚ ሕጂ እዋን ኣማኻሪ ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ጉዳያት ምብራቕ ኣፍሪካ ዝኾነ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ኣብቲ መደብ ተረኺቡ ከም ዝነበረ ገሊጹ ጀነራል ኣበባው ታደሰ ሓበሬታን መረዳእታን ቀንዲ ነርብናይ ኢሉ ምክትል ሓለቓ ስታፍ ሰራዊት ኢትዮጵያ ጀነራል ኣበባው ታደሰ ብዛዕባ ሓበሬታን መረዳእታን ሰራዊት ኢትዮጵያ ዝምልከት ሎሚ ዘተ ዝተኻየደ ኮይኑ ኣብቲ ዋና ቤት ጽሕፈት ኣብ ዝተኻየደ ናይ ዘተ መድረኽ ርክብን ሓበሬታን ቀንዲ ስርዓተ ነርብ ናይ ሓደ ወተሃደራዊ ስትራቴጂ ኢሉ ብዘይርክብ ዝኾነ ናይ ውግእ ምውፋር ክሕሰብ ኣይክእልን ዝበለ ጀነራል ኣበባው ታደሰ ብተወሳኺ እውን እቲ ክፍለ ልዑል ፍልጠት ምዕቡል ቴክኖሎጅን ሰፊሕ ሃብቲ ሃገር ዝሓትት استراتيجيكا ማእከል ሓፍቲ ኢሉ እቲ ክፍለ ቅድሚ ሕጂ ብማተርያልን ዓቕሚ ሰብን ትሑት ምንባሩ ዘዘኻኸረ ጀነራል ኣበባው ታደሰ ሕጂ ሳላ ቁራጾት ላዕሎት መራሕትን ጻዕሪ ኣባላት እቲ ክፍለ ናብ ዘለዓለ ደረጃ ተሰጋጊሩሎ ኢሉ ኣብዚ ሕጂ እዋን ዘካየድ ዘሎ ኩናት ብቴክኖሎጂን ሳይበርን ዝተሰነየ ስለ ዝኾነ እቲ ክፍለ ንባዕሉ ኣዳልዩ ብሞያ ብቑዕ ክኸውን ከም ቀንዲ ዕማሙ ሒዙ ክሰርሕ ከም ዝግባእ ነዊሕ እዋን ጠፊኡ ዝጸንሐ ምክትል ኢታማዦር ሹም ሰራዊት ኢትዮጵያ ጀነራል ኣበባው ታደሰ መምርሒ ሂቡ فولي بسرات كاب حبشة ستور أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم حساب 100 يورو نبرت نزجزاهم 35 يورو زواجو ناي باريس أنا وهبتو كنشلموكم هنا أبدوكان حبشة ستور ترخبو تحسطات كاب عد زمت ستوريتاف بربرة شرو بون قولون كالئن كمون بتصبغون دلدال أموارادر تزيب اللوموغوغو روكبت فناجلن جبناتاتن بتوسخون استفعلالي كوسموتكسن كالئن كوينو هاي أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم أززو 35 يورو زواجو ناي باريس أنا تعوتو فولي بسرات كاب حبشة ستور أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم حساب 100 يورو نبرت نزجزاهم 35 يورو زواجو ناي باريس أنا وهبتو كنشلموكم هنا أبدوكان حبشة ستور ترخبو تحسطات كاب عد زمت ستوريتاف بربرة شرو بون قولون كالئن كمون بتصبغون دلدال أموارادر تزيب اللوموغوغو روكبت فناجلن جبناتاتن بتوسخون استفعلالي كوسموتكسن كالئن كوينو هاي أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم أززو 35 يورو زواجو ناي باريس أنا تعوتو فولي بسرات كاب حبشة ستور أو ويب سايتنا habeshastore.be أتيهم حساب 100 يورو نبرت نزجزاهم 35 يورو زواجو ناي باريس أنا وهبتو كنشلموكم هنا أبدوكان حبشة ستور ترخبو تحسطات كاب عد زمت ستوريتاف بربرة شرو بون قولون كالئن
ከምኡውን ብጽባቕን ድልዳልኡ መወዳድርቲ ዘይብሉ መጎጎ ሮከበት ፈናጅልን ጀበናታትን ብተወሳኺ እውን ዝተፈላለዩ ኮስሞቲክስን ካልእን ኮይኑ ሃየ ኣብ ዌብሳይትና habeshastore.be ኣትኹም ኣዝዙ 35 ዩሮ ዝዋግኡ ናይ ፓሪስ ጨና ተዓወቱ